أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: ومن يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه يهدونهم ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم. أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي، أخبرنا الحسن بن شجاع الصوفي المعروف بن الموصلي، أنبأنا أبو بكر بن الهيثم، حدثنا جعفر بن محمد الصائغ، حدثنا حسين بن محمد، حدثنا سفيان عن قتادة عن أنس أن رجلا قال: يا رسول الله، كيف يحشر الكافر على وجهه يوم القيامة؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الذي أمشاه على رجليه قادر على أن يمشيه على وجهه. وجاء في الحديث: إنهم يتقون بوجوههم كل حدب وشوك عميا وبكما وصما. فإن قيل: كيف وصفهم بأنهم عمي وبكم وصم وقد قال: ورأى المجرمون النار، وقال: دعوا هنالك ثبورا، وقال: سمعوا لها تغيظا وزفيرا. أثبت الرؤية والكلام والسمع. قيل: يحشرون على ما وصفهم الله ثم تعاد إليهم هذه الأشياء. وجواب آخر: قال ابن عباس: عميا لا يرون ما يسرهم، بكما لا ينطقون بحجة، صما لا يسمعون شيئا يسرهم. وقال الحسن: هذا حين يساقون إلى الموقف إلى أن يدخلوا النار. وقال مقاتل: هذا حين يقال لهم: اخسأوا فيها ولا تكلمون، فيصيرون بأجمعهم عميا وبكما وصما لا يرون ولا ينطقون ولا يسمعون، مأواهم جهنم كلما خبت. قال ابن عباس: كلما سكنت، أي سكن لهيبها. وقال مجاهد: طفئت. وقال قتادة: ضعفت. وقيل: هو الهدوء من غير أن يوجد نقصان في ألم الكفار، لأن الله تعالى قال: لا يفتر عنهم. وقيل: كلما خبت، أي أرادت أن تخبو، زدناهم سعيرا، أي وقودا. وقيل: المراد من قوله كلما خبت أي نضجت جلودهم واحترقت، أعيدوا فيها إلى ما كانوا عليه، وزيد في تسعير النار لتحرقهم. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا: أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. فأجابهم الله تعالى فقال: أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض في عظمتها وشدتها قادر على أن يخلق مثلهم في صغرهم وضعفهم. نظيره قوله تعالى: لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس، وجعل لهم أجلا، أي وقتا لعذابهم لا ريب فيه أنه يأتيهم. قيل هو الموت، وقيل هو يوم القيامة. فأبى الظالمون إلا كفورا، أي جحودا وعنادا.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي أي نعمة ربي وقيل رزق ربي إذا لأمسكتم لبخلتم وحبستم خشية الإنفاق أي خشية الفاقة. قاله قتادة. وقيل خشية النفاد. يقال أنفق الرجل أي أملق وذهب ماله ونفق الشيء أي ذهب. وقيل لأمسكتم عن الإنفاق خشية الفقر. وكان الإنسان قتورا أي بخيلا ممسكا عن الإنفاق. قوله عز وجل ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات أي دلالات واضحات، فهي الآيات 9. قال ابن عباس والضحاك هي العصا واليد البيضاء والعقدة التي كانت بلسانه فحلها، وفلق البحر والطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم. وقال عكرمة وقتادة ومجاهد وعطاء هي الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم والعصا واليد والسنون ونقص الثمرات. وذكر محمد بن كعب القرظي الطمس والبحر بدل السنين ونقص من الثمرات. قال فكان الرجل منهم مع أهله في فراشه وقد سار حجرين، والمرأة منه قائمة تخبز وقد صارت حجرا. وقال بعضهم هن آيات الكتاب. أخبرنا أبو سعيد أحمد بن إبراهيم الشريحي أخبرنا أبو إسحاق أحمد بن محمد بن إبراهيم الثعلبي أخبرنا الحسن بن محمد الثقفي أخبرنا هارون بن محمد بن هارون العطار أنبأنا يوسف بن عبد الله بن ماهان حدثنا الوليد الطيالسي حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن عبد الله بن مسلمة عن صفوان بن عسار المرادي أن يهوديا قال لصاحبه تعال حتى نسأل هذا النبي، فقال الآخر لا تقل نبي فإنه لو سمع صارت له فإنه لو سمع صارت له 4 أعين. فأتياه فسألاه عنها. تقول 4 أعين. نشوف الرواية 4. نعم 4. نعم. فإنه لو سمع صارت له 4 أعين. فأتياه فسألاه عن هذه الآية ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات. فقال لا تشركوا بالله شيئا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا تزنوا ولا تأكلوا الربا ولا تسحروا ولا تمشوا بالبريء إلى سلطان ليقتله ولا تسرفوا ولا تقذفوا المحصنة ولا تفروا من الزحف وعليكم خاصة اليهود ألا تعدوا في السبت. فقبلا يده وقال نشهد أنك نبي. قال فما يمنعكم أن تتبعوني؟ قال إن داود دعا ربه ألا يزال في ذريته نبي وإنا نخاف إن تبعناك أن يقتلنا اليهود. فاسأل يا محمد بني إسرائيل إذ جاءهم موسى. يجوز أن يكون الخطاب معه والمراد غيره، ويجوز أن يكون خاطبه عليه السلام وأمره بالسؤال ليتبين كذبهم مع قومه. فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا أي مطبوبا سحروك. قاله الكلبي. وقال ابن عباس مخدوعا، وقيل مصروفا عن الحق. وقال الفراء وأبو عبيدة ساحرا فوضع المفعول موضع الفاعل. وقال محمد بن جرير معطى علم السحر فهذه العجائب التي تفعلها من سحرك. قال معطى علم السحر فهذه العجائب التي تفعلها من سحرك. قال موسى لقد علمت. قرأ العامة بفتح التاء خطابا لفرعون، وقرأ الكسائي بضم التاء، ويروى ذلك عن علي. وقال لم يعلم الخبيث أن موسى على الحق ولو علم لآمن ولكن موسى هو الذي علم. قال ابن عباس علمه فرعون ولكنه عاند. قال الله تعالى وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. وهذه القراءة وهي نصب التاء أصح في المعنى وعليه أكثر القراء، لأن موسى لا يحتج عليه بعلم نفسه ولا يثبت عن علي رفع التاء، لأنه روي عن رجل من مراد عن علي، وذلك أن الرجل مجهول ولم يتمسك بها أحد من القراء غير الكسائي. ما أنزل هؤلاء هذه الآيات 9 إلا رب السماوات والأرض بصائر جمع بصيرة أي يبصر بها. وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. قال ابن عباس ملعونا. وقال مجاهد هالكا. وقال قتادة مهلكا.
وقال الفراء أي مصروفا ممنوعا عن الخير، يقال ما ثبرك عن هذا الأمر أي ما منعك وصرفك عنه. فأراد أن يستفزهم، أي أراد فرعون أن يستفز موسى وبني إسرائيل، أي يخرجهم من الأرض، يعني أرض مصر. فأغرقناه ومن معه جميعا ونجينا موسى وقومه. وقلنا من بعده، أي من بعد هلاك فرعون، لبني إسرائيل اسكنوا الأرض، يعني أرض مصر والشام. فإذا جاء وعد الآخرة يعني يوم القيامة جئنا بكم لفيفا، أي جميعا إلى موقف القيامة. واللفيف الجمع الكثير إذا كانوا مختلطين من كل نوع. يقال لفت الجيوش إذا اختلطوا. وجمع القيامة كذلك، فيهم المؤمن والكافر والبر والفاجر. وقال الكلبي فإذا جاء وعد الآخرة يعني مجيء عيسى من السماء جئنا بكم لفيفا، أي النزاع من كل قوم، منها هنا ومنها هنا لفوا جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: وقفنا على قول الله تعالى: مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. نسأل الله العافية. مأواهم أي مستقرهم الدائم نار جهنم، أعاذنا الله منها ووالدينا، والتي وقودها أجساد الكفرة والحجارة، كما قال تعالى: فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فأذنوا بحرب فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال تعالى: إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. وقوله جل وعلا: كلما خبت أي كلما فرغت من إحراقهم، يسكن اللهيب المسلط عليهم لاحتراقهم قدر ما يعادون ثم تثور، فتلك زيادة في العذاب عليهم. لذلك قال الله عز وجل: زدناهم سعيرا، نسأل الله العافية. فإذا أتت النار على أجسادهم وجلودهم فأحرقتها حصل خبء مؤقت للنار، ثم يزيدها الله عليهم سعيرا، فالسعير زيادة في حيزهم. وأما جهنم فعلى حالها من الشدة لا يصيبها فتور، نعوذ بالله من حال أهل النار. وقد جاء هذا التفسير عن ابن عباس وغيره، فقال في قوله كلما خبت زدناهم سعيرا، قال كلما أحرقتهم سعرتهم حطبا، فإذا أحرقتهم فلم تبق منهم شيئا صارت جمرا تتوهج، فذلك خبؤها. فإذا بدلوا خلقا جديدا عاودتهم. وكذلك هو مروي عن قتادة قال: كلما احترقت جلودهم بدلوا جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. وكذلك قال يحيى بن سلام: وخبؤها أنها تأكل كل شيء، الجلد والعظم والشعر والبشرة والأحشاء، حتى تهجم على الفؤاد، فلا يريد الله أن تأكل أفئدتهم، فإذا انتهت إلى الفؤاد خبت سكنت فلم تشعر بهم، وتركت فؤاده يصيح، ثم يجدد خلقهم فيعود فتأكلهم فلا يزالون كذلك. وهو قوله جل وعلا: كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. وقوله جل وعلا: ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. يخبر الله تعالى أن ذلك العذاب الأليم هو جزاء الكافرين بآيات الله البينات
المنكرين لبعث الأجساد بعد الموت، كما قال تعالى: أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال: من يحيي العظام وهي رميم؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وقد جاءت آيات كثيرة بين الله فيها إنكار المشركين للبعث بعد الموت، كما في قوله تعالى: وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. وقال تعالى: وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وقال جل وعلا: وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. وقال جل وعلا: زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. وقال جل وعلا: يقولون إنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. وقال جل وعلا: وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد، إلى غير ذلك من الآيات. وفي الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله جل وعلا: كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك، وشتمني ولم يكن له ذلك، فأما تكذيبه إياي فقوله لن يعيدني كما بدأني، وليس أول الخلق بأهون علي من إعادته. وأما شتمه إياي فقوله اتخذ الله ولدا وأنا الأحد الصمد لم ألد ولم أولد ولم يكن لي كفوا أحد. وقوله رفاة قال ابن عباس: الرفاة الغبار. وقال مجاهد: التراب. والرفاة ما تكسر وبلي من كل شيء كالفتات والحطام والرضاض. وقال أبو عبيدة والكسائي والفراء والأخفش: تقول منه رفت الشيء رفتا أي حطم فهو مرفوت. والاستفهام في قوله جل وعلا: أئنا لمبعوثون خلقا جديدا استفهام تعجب وإنكار من هؤلاء الكفرة، والمراد به الجحود والإنكار، كما قال يحيى بن سلام في قوله تعالى: وقالوا إذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. قال على الاستفهام أي أن هذا ليس بكائن يكذبون بالبعث. وخلقا نصب لأنه مصدر أي بعثا جديدا، وكان هذا غاية الإنكار منهم. ثم قال جل وعلا: ولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ألم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. استنكر الله جل وعلا على المشركين تكذيبهم واستبعادهم البعث بعد الموت وتحلل الأجسام، فلو أنهم قدروا الله حق قدره الذي خلق المخلوقات العظيمة من السماوات والأرض لعلموا أن إعادتهم بعد موتهم وتحلل أجسادهم أيسر من خلق هذه المخلوقات العظام، كما قال جل وعلا: لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. وقال تعالى: ولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. وقال جل وعلا: وليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. ولو أنهم تفكروا في مبدأ خلقهم الضعيف من ماء مهين ومن نطفة إذا تمنى لبان لهم ضلال استبعادهم البعث بعد الموت، كما قال تعالى: يحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى
ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ بلى. وقوله تعالى فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر. وقال تعالى وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا، كما سبق من هذه الآيات في أول السورة. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو قل عسى أن يكون قريبا يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. وكثيرا ما يشير الله جل وعلا إلى بداية خلق الإنسان وإحياء الأرض بعد موتها دليلا على البعث بعد الموت، كما في قوله تعالى يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى. هذا كله ساقه الله دليلا على إحياء الموتى بعد موتهم، ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. وقوله تعالى ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير، شيء نراه بأعيننا. وقال الله تعالى ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. والآيات في هذا كثيرة معلومة. وقوله جل وعلا وجعل لهم أجلا لا ريب فيه أي جعل لإحيائهم وبعثهم من قبورهم وقتا محددا عنده سبحانه كما قال تعالى وما نؤخره إلا لأجل معدود. ويحتمل أن المراد بالأجل هنا الموت يعني موتهم، ففيه أجلان أجل القيامة والساعة وأجل الموت، وإذا مات الإنسان قامت قيامته كما قال الله عز وجل الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقوله جل وعلا لا ريب فيه يعني لا شك في وقوعه فهو وعد الله الحق كما قال تعالى إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. وقال جل وعلا وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وقوله تعالى فأبى الظالمون إلا كفورا قال مقاتل بن سليمان يعني إلا كفرا بالبعث يعني مشركي مكة يعني كفرا بالبعث وبيوم القيامة. ثم قال جل وعلا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. يبين الله تعالى في هذه الآية الكريمة سعة فضله وجوده وكرمه ورزقه فله الخزائن الملأى التي لا تنقص ولا تغيض أبدا كما قال تعالى وإن من شيء إلا عندنا خزائنه
وما ننزله إلا بقدر معلوم. وقال جل وعلا: ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. ويده جل في علاه ملأى سحاء، كما جاء في الصحيحين: يد الله ملأى لا يغيضها نفقة. سحاء سحاء الليل والنهار. أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماوات والأرض فإنه لم يغض مما في يمينه، فإنه لم يغض مما في يمينه، فهو سبحانه يرزق المؤمن والكافر والبر والفاجر، كما قال الله تعالى: أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. بل كل المخلوقات والدواب تكفل الرب الكريم برزقها، كما قال تعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وقال جل وعلا: وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ثم بين سبحانه أن هذه الخزائن العظيمة التي لا تنقصها النفقة أبدا، لو كانت بيد الكافر الجاهل المعرض المعترض على ربه سبحانه لأمسك خشية الإنفاق وخشية نفادها. وقد بلغت هذه الآية في الوصف بالشح الغاية القصوى، حيث أفادت أنهم لو ملكوا خزائن رحمة الله تعالى العظيمة وانفردوا بملكها من غير مشارك أمسكوها من غير مقتض إلا الشح وخشية الفقر. وفي هذا سب وقدح بالكافرين والمشركين أنهم بخلاء، وأن الله عز وجل كريم، ومن كرمه هدى الناس وهدى عباده إلى الكرم. ولذلك جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، روي في الحديث أنه قال: وعزتي وجلالي لا يجاورني فيك بخيل. فالبخل من أعظم الأدواء. ولما مدحوا رجلا عند النبي صلى الله عليه وسلم وكان أميرا عليهم قالوا: إلا أننا نبخله. فقال: وأي داء أعظم من البخل، أو كلمة نحوها. وقوله جل وعلا: خزائن رحمة ربي، قال: عطاء الرزق. وقال مقاتل بن سليمان: مفاتيح الرزق، يعني مقاليد السماوات والأرض، أي لو كان الرزق بأيديكم وكنتم تقسمونه لأمسكتم. وقوله جل وعلا: لأمسكتم، أي إذن ما أطعمتم أحدا. وقال مقاتل ابن سليمان: لو كان الرزق بأيديكم وكنتم تقسمونه لأمسكتموه. وقوله خشية الإنفاق روي عن ابن عباس قال: الفقر. وقال قتادة: خشية الفاقة. وقوله جل وعلا: وكان الإنسان قتورا، القتور البخيل، من قولهم قتر على عياله أي ضيق عليهم. قال ابن عباس في قوله قتورا قال بخيلا. وقال يحيى بن سلام: وكان الإنسان قتورا بخيلا، يقتر على نفسه وعلى غيره، يخبر سبحانه أنهم بخلاء أشحاء، يعني المشركين. وهنا ملحظ نحوي وبلاغي في قوله لو أنتم. فلو يقول النحاة إن شأنها الدخول على الأفعال فلا يليها إلا الفعل، وهنا وليها الاسم، اسم الإشارة، فيقدر لها في الآية فعل محذوف، أي لو تقدرون أنتم. أو لو تملكون أنتم خزائن رحمة ربي. وهنا لما تقدم اسم الإشارة وقدر الفعل المحذوف دل دلالة بلاغية، وهي الاختصاص، اختصاص هؤلاء القوم
بالشح العظيم. فكان المعنى لو أنتم تملكون يدل على دلالة على أنهم هم المختصون بهذه الحالة الخسيسة من البخل والشح. فهذا الملحظ البلاغي في أن لو وليها اسم الإشارة أنتم. ثم قال جل وعلا: ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال: لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. يسلي الله سبحانه نبيه صلى الله عليه وسلم بذكر عناد واستكبار الأمم السابقة وتكذيبهم الآيات التي جاءت بها الرسل عليهم السلام، كما قال تعالى: ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. وقال تعالى: ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ومن أعتى وأظلم من سبق هؤلاء المشركين بالعناد فرعون وقومه، فقد ردوا الآيات البينات الكثيرات التي جاء بها نبي الله موسى عليه السلام. فقد بعث الله موسى ب9 آيات بينات، وهي الدلائل القاطعة على صحة نبوته وصدقه فيما أخبر به. وقد تكرر ذكر عدد هذه الآيات في سورة أخرى، في آية أخرى في سورة النمل، قول الله عز وجل: وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. وهذه الآيات هي العصا واليد والسنين والبحر، فلق البحر والطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم، آيات مفصلات قاله ابن عباس رضي الله عنهما. وقيل هي يده وعصاه والسنين ونقص الثمرات والطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم. وهذا القول رجحه الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله. وقال ابن عباس أيضا ومجاهد وعكرمة والشعبي وقتادة: هي يده وعصاه والسنين ونقص الثمرات والطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم. وهذا القول ظاهر جلي حسن قوي. وجعل الحسن البصري السنين ونقص الثمرات واحدة، وعنده أن 9 هي أن العصا تلقف ما يأفكون. وقوله تعالى: وإني لأظنك يا موسى مسحورا، للمفسرين فيها 3 أقوال: أحدها مخدوعة قاله ابن عباس، والثاني مسحورا قد سحرت قاله ابن السائب، والثالث ساحرا يعني مفعولا بمعنى فاعل، والثالث ساحرا فوضع مفعولا في موضع الفاعل. وهذا مروي عن الفراء وأبي عبيدة. وقوله تعالى على لسان موسى عليه السلام: لقد علمت، قرأ الجمهور بفتح التاء، وقرأ علي رضي الله عنه بضمها، وهي قراءة الكسائي، وضعف كما سمعتم الإمام البغوي ضعف روايتها عن علي رضي الله عنه، لكنها مشهورة عن الكسائي، قراءة الكسائي بضم لقد علمت. وقال: والله ما علم، يعني يروى عن علي رضي الله عنه أنه قال: والله ما علم عدو الله اللي هو فرعون، ولكن موسى هو الذي علم. فبلغ ذلك ابن عباس رضي الله عنهما فاحتج بقوله: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. ورجح قراءة الفتح الإمام الطبري فقال: غير أن القراءة التي عليها قراءة الأمصار خلافها، وغير جائز عندنا خلاف الحجة فيما جاءت به من القراءة مجمعة عليه.
وبعد فإن الله تعالى ذكره قد أخبر عن فرعون وقومه أنهم جحدوا ما جاءهم به موسى من الآيات التسع مع علمهم بأنها من عند الله بقوله وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. فأخبر جل ثناؤه أنهم قالوا هي سحر مع علمهم واستيقان أنفسهم بأنها من عند الله. فكذلك قوله لقد علمت إنما هو خبر من موسى لفرعون بأنه عالم بأنها آيات من عند الله. وقد ذكر عن ابن عباس أنه احتج في ذلك بمثل الذي ذكرنا من الحجة. وكذلك رجحها الإمام ابن القيم رحمه الله مستندا إلى المعنى بقوله وقراءة الجمهور أحسن وأوضح وأفخم معنى وبها تقوم الدلالة ويتم الإلزام بتحقق كفر فرعون وعناده. ويشهد لها قوله تعالى إخبارا عنه وعن قومه فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. فأخبر سبحانه أن تكذيبهم وكفرهم كان عن يقين وهو أقوى العلم ظلما منهم وعلوا لا جهلا. وعلى هذه القراءة ذكر مفسرون لها معنيين. فالمعنى الأول أن هذا خبر من موسى بعلم فرعون وأن الذي حمله على ذلك الكفر والعناد. والثاني أن ذلك بقصد المبالغة في توبيخ موسى لفرعون أي أنت بحال من يعلم هذا وهي من الوضوح بحيث تعلمها ولم يكن ذلك على جهة الخبر عن علم فرعون. فالراجح قراءة الفتح وهي قراءة الجمهور ولأنه قد أبان موسى من المعجزات ما أوجب علم فرعون بصدقه. وقوله عز وجل ما أنزل هؤلاء يعني الآيات التسع. وقوله تعالى إلا رب السماوات والأرض بصائر قال مقاتل سليمان يعني تبصرة وتذكرة. ولن يقدر أحد على أن يأتي أحد بآية واحدة مثل هذه. فالسحرة لما اجتمعوا ماذا فعلوا؟ أتوا بسحر عظيم. وقال الله عز وجل سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم لكن لم يقدر هذا السحر أن يكافئ هذه الآية العظيمة وهي الدابة التي جعلها الله عز وجل في عصا موسى إذا ألقاه تحولت دابة. وقوله عز وجل وإني لأظنك يا فرعون مثبورا ذكر مفسرون في معنى مثبورا أقوالا 5. الأول ملعونا ممنوعا عن الخير وهذا مروي عن ابن عباس. والثاني أنه هالك. والثالث مخبولا لا عقل له. والرابع مبدلا والخامس مغلوبا. ورجح ابن جرير القول الأول وقوله وإني لأظنك يا فرعون مثبورا يقول إني لأظنك يا فرعون ملعونا ممنوعا من الخير. والعرب تقول ما ثبرك عن هذا الأمر أي ما منعك منه وما صدك عنه. وثبره الله فهو يثبره ويثبره لغتان. ورجل مثبور محبوس عن الخيرات هالك. ومنه قول الشاعر إذ أجاري الشيطان في سنن الغي ومن مال ميله مثبور. ثم قال جل وعلا فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. قوله تعالى فأراد يستفزهم من الأرض يعني أراد فرعون أن يستفز بني إسرائيل من أرض مصر. وفي معنى يستفزهم قولان أحدها يستأصلهم يعني يقتلهم قاله ابن عباس. والثاني يستخفهم حتى يخرجوا من أرض مصر قاله ابن قتيبة وقاله الزجاج. وفي هذه الآية قال العلماء إشارة من طرف خفي إلى نصر الله لنبيه صلى الله عليه وسلم لأنه لما
لما أخرج فرعون موسى لما خرج موسى فطلبه فرعون هلك فرعون وملك موسى. وكذلك الله عز وجل أخرج الله نبيه بعد خروجه من مكة، وكذلك أظهر الله نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بعد خروجه من مكة حتى رجع إليها ظاهرا عليها. هذه إشارة يعني من الآيات استنبطها العلماء، كما استنبط بعضهم من قصة يوسف عليه السلام وما كاد له إخوته أنه ينتصر عليهم ثم يعود منتصرا كما وهم الأقربون منه، والقريب ظلمه أعظم وظلم ذوي القربى أشد مضاضة على القلب من وقع الحسام المهند. فكذلك الله عز وجل فعل بيوسف عليه السلام لما ظلمه إخوته نصره الله عليه، وكذلك نصر الله نبيه على قومه الذين هم الأقربون منه ثم رجع منصورا عليهم. فكل هذه الآيات المكية تدل على هذه المعاني. وقوله عز وجل فأغرقناه ومن معه جميعا، يعني أغرقه الله عز وجل في البحر لما أراد قتل موسى والمؤمنين معه، كما ذكر الله عز وجل ذلك في آيات كثيرة في سور كثيرة، كما في قول الله عز وجل في سورة الشعراء وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وقوله عز وجل وقلنا من بعدها من بعد هلاك موسى لبني إسرائيل اسكنوا الأرض هي بلاد الشام على الصحيح. وقوله عز وجل فإذا جاء وعد الآخرة يعني يوم القيامة جئنا بكم لفيفا أي جميعا، قاله ابن عباس ومجاهد وابن قتيبة. ونقف على قول الله عز وجل وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جزاك الله خير جزاك الله خير جزاك الله خير الله يحفظك جزاك الله خير جزاك الله. السلام عليكم شيخ. سلام هلا حياك الله. جيت كيف حالك؟ طيب.